السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راك داير؟ داير ça va. ça va شوية؟ غاية. عطينا اسمك. اسلام. خوتي انا نعرفه photographe, le même métier، صح؟ غادي نسقسيك في ال domaine تاع la photographie. تفضل، ما كاينش. كيفاش جاتك l'idée تدخل في ال domaine تاع فوتوغرافي؟ دروك انا كشغل كان عندي ديبلوم تاع فوتوغراف في شعان كاع. Ça fait longtemps. Ça fait longtemps. تقرا واش تخدم؟ كملت قرايتي، انا ماستر 2. الله يبارك، الله يبارك. كملت قرايتي، جاتني l'idée باش ندخل في هذا ال domaine، وكان عندي déjà diplôme، قلت علاه ما ندخلش في هذا ال domaine، وانا زعما الخدمة راها قليله شوية وكاع، قلت يعني pour le moment راك تنافيغي ولا تحوس ديرها مهنة مع plus tard؟ لا، هي مهنة plus tard ان شاء الله، لك ربي هي يعني زعما. بيت حل محل ان شاء الله. ان شاء الله. بالك راك تروماركي في هذه البلاصة راه كاين متواجد فوق 10 تاع المصورين، est-ce que كاين كاش هكا كاش منافسه بيناتكم؟ Est-ce que متحدين؟ Est-ce que لا، دوكا خوتنا كاع les photographes هنا تا وانا كاع خوتنا، كاع نخدموا كيف كيف، و des fois تجينا الخدمة نسربوا للاخرين الخدمه. تتقاسموا؟ واه، كاع عندنا نخدموا كاع كيف كيف، كاع في راحتنا. كاش نهار صرات لك كاش عفسه هكا شكله في ال domaine تاعك؟ صراو لنا بزاف صوالح خي، شي نقول لك زعما الحمد لله رانا نسعفوا فيها وصاي. صح، غادي نطرح لك راك شايف la vidéo تاعي؟ واه خي، تفضل. غادي نطرح لك بعض الاسئله، ماذا بيك تجاوب علينا بصراحه. واه خي، تفضل. بكل صراحه، est-ce que راك en couple؟ Normal. شي وحده تبغيها ولا عندي بزاف، انا عندي وحده هو. عندك بزاف ولا واحدة؟ عندي وحده نبغيها خي. زعما ما فهمتش اللي تاع بزاف، تقد تمد لنا حرف تاع اسمها؟ لا، ما بقاش نقول. ماشي اسمها، غير حرف. لا، ما بقاش نقول لك خي. صح، حاجة اللي تعرفك باللي باش شغل هي تكونفيرمي باللي هي. هي تعرف، هي تعرف، كي تشوفني تعرفني. فكرها غير كاش بلاصة ولا Place Carnot. نطرح عليك دركا بعض الاسئلة فيما يخص الدين. واه تفضل، ما كاينش مشكل. اعطيني اقصر ايه في القران الكريم. بدأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اطول ايه؟ أطول آية. وتذكر الاسم تاعها. شبيه نقول لك، normalement آية كرسي هي أطول آية. لا، راك غلط. الله أعلم، ما عندي زعما آيات، زعما كاين بزاف كبار، ما بقاش نقول لك. ما تعرفهاش؟ لما انا هي نقول لك. هي آية الدين. آية الدين. متواجدة في سورة البقرة. اه، هي معلومة هذه تعلمتها منك. خوتي، هنا باش نفهمكم باللي le but تاع les vidéos ماشي باش هكا باش نحرجوا الناس، ولا le but تاع les vidéos باش انسان اللي ما يعرفش حاجة يتعلمها. صاي خوتي، لاخاطرش حنا رانا في الدنيا نتعلموا خوتي، كل يوم نتعلموا حاجة. راك تروماركي كاين اطفال des mineurs راهم يروحوا يبيعوا papier mouchoir، يعني بصفة يعني نافيغو، لكن هما بصفة يعني يطلبوا كاع. كيفاش تبان لك هاد الظاهره؟ هي زعما pour زعما ال situation تاعهم، بالك حسن عاونهم، بالك ما عندهمش ولا راهم ينافيغو على رواحهم، والله اعلم. C'est vrai، نحسنوا عاون اي عائله، كاين اللي والديهم ما يقدوش يخدموا، كاين اللي مراد، كاين اللي mais كاين اللي يزيفطوا ولادهم دايرينهم كمهنه ويوصلوا تيحبسوهم قرايه. هذه زعما pour moi زعما حاجة ماشي شابه. صح، كون جيت مسؤول، حاجة تاع عداله، كيفاش تتعامل مع هاد القضايا كيما هو؟ شوف، نقول لك هذه ظاهره راها منتشرة بزاف في المجتمع الجزائري، راها بقوه. يعني صبحت عاديه. راها بقوه، ما تامنش عقلك، راها الله يبارك راه بزاف. شا نقول لك، ما تبقاش كاع، ما عندكش. يعني شنو هو الحل تاعها باش نقضوا على هاد الظاهره، يعني ننقذوا الاطفال هادو les mineurs من هاد الظاهره؟ زعما شا نقول لك، normalement يوفروا مناصب شغل زعما كي توفر مناصب شغل تنقص البطاله، تنقص هذه الظاهرة التسول، تنقص بزاف صوالح ينقصوا. قلت لك كاين والدين دايرين ولادهم يستعملوهم في هذا العامل، دايرينها عامل. الله يهديهم خاي، شبي نقول. يعني انت زعما تمد رايك اتجاه الناس؟ الله يهديهم. يعني اللي يستعملوها كمهنه. هذه كيما اللي ليس كمحتاج، يعني كمهنه. اللي يستعمل ولده كيما هاك خي، الله يهديه، شبي نقول لك خي، هذه هي. خوتي، انا كي خممت ديت هاد la vidéo لاخاطش جاوني des messages بزاف، قالوا لي هضر على هاد الظاهره. خوتي، هاد الظاهرة انتشرت بزاف في المجتمع نتاعنا، وممكن اللي انتشرت بزاف ولات حاجة عاديه، الناس صايك شغل تاقلمت مع هاد le sujet وكاع، سما ما رجعتش حاجة زعما bizarre، ولا لازم تتخذ اجراءات ضد هاد الوالدين اللي يزيفطوا ولادهم شغل يخدموا بيهم. راكم فاهمين، des mineurs تلقى 5 ans، 6 ans، 7 ans يروح يبيع هذاك papier mouchoir بصفة انه يروح يطلب، ما يروحش يخدم. Normalement الحكومة دير لجنة يروحوا يشوفوا هادو الوالدين est-ce que vraiment محتاجين، est-ce que راهم دايرينها مهنه، ويحاسبوهم. يحاسبوهم، إيه، كاين غرامات ماليه، كاين سجن، كاين ولادهم يمدوهم لعائلة واحد اخرين يتكفلوا بهم. لازم نحافظوا على الاطفال تاعنا باش نبنوا جزائر جديده. لازم الحالة الاجتماعية هي اللي تصلح قبل ما نصلحوا الصناعة وقبل ما نصلحوا السياحة وقبل ما نصلحوا هذا الشيء. شو تقول المتابعين تاعي؟ اودي واحد اخويا vrai les hommes و vrai artiste و abonnez abonnez. شتم الطموح للشباب اللي راه شغل صايرة فاقد الامل في الدراسه. لا، قرايه مليحه، انا زعما الحمد لله. est-ce que ساعدتك في حاجه؟ انا انتفعت بها. فاش ساعدتك؟ تقرا خي، ما حصيناش لي دنيا، يجي poste مزروط ولا قادر تدخل فيه، ما حصيناش. poste تاع راديو ولا شي؟ poste travail، poste travail خي. خوتي، غادي باش نقول لكم، كي تقرا تعطيك صوالح بزاف، ما تعطيكش في الخدمه، تعطيك في العلم، ما تعطيكش في العلم، تعطيك حباب اللي قريت معاهم. صاي فهمتوا خوتي؟ هيا سلام.